عليه إن شاء الله الإسلام we have all this our we are proud inshallah we feel we today we have to be proud inshallah in our religion we say أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله I witness no God but Allah and Muhammadan messenger of Allah. بارك الله فيكم. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. ما شاء الله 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 الحمد لله رب العالمين الحمد لله اللهم ثبت على آمين. اللهم ثبت على اللهم ثبت على الإسلام